ثلاثة أدعية ضد الظالم، والله سبحانه وتعالى سينتقم لك من الظالم وينصرك عليه نصرا عزيزا. فقط ثلاثة أدعية. أولا تقول كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أشكو إليك ضعفي وقلة حيلتي وهواني على من ظلمني، إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، لكن عافيتك أوسع لي، لك العتبة حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك يا الله. اللهم انصرني على من ظلمني، اللهم انصرني عليه نصرا عزيزا يا جبار يا جبار يا جبار. أجبر كسري برحمتك التي وسعت كل شيء، وبأمرك الذي تقول له كن فيكون. هذا أول دعاء ضد الظالم، والله سبحانه وتعالى خير منتقم بإذن الله، وسينصرك على من ظلمك. الدعاء الثاني: اللهم يا ربي، يا من حرمت الظلم على نفسك وجعلته بين عبادك محرما كي لا يتظالموا، اللهم إن فلانا قد ظلمني وقهرني وأبكاني، وأنت تكفيني، حسبي الله، أنت الكفيل وأنت العظيم. يا ربي إني أحب العفو لأنك تحب العفو، فإن كان في قضائك النافذ وقدرتك الماضية أن ينيب الظالم أو يتوب أو يرجع عن ظلمه لي أو يكف مكروهه عني وينتقل عن عظيم ما ظلمني به، فأوقع ذلك في قلبه الساعة الساعة، وتب عليه واعف عنه يا كريم. وإن تماد في ظلمه فانتقم يا رب لي منه، إنك أنت العزيز المنتقم. وهذا هو الدعاء الثاني. أما الدعاء الثالث فتقول بإذن الله: اللهم إني استغيت بك بعدما خذلني كل مغيث من البشر، وأطرق بابك بعدما أغلقت الأبواب الموجودة. اللهم إنك تعلم حالي وما حل بي قبل أن أشكوه إليك، فلك الحمد سميعا بصيرا لطيفا قديرا. اللهم إن قدرتك فاقت كل قدرة، وسلطانك على عن كل سلطان، فاغلبه يا الله بقوتك وباسمك الشديد، يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وأسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. لا إله إلا أنت، يا مغيت أغثني، يا مغيت أغثني، يا مغيت أغثني. أحبتي الكرام، العفو عند المقدرة، فإذا قدر الإنسان أن يعفو عمن ظلمه فخير له أن يعفو، لأن الله عفو يحب العفو. فإذا كان الله يعفو فكيف نحن لا نعفو؟ ولكن إذا كان الظالم متجبر ومتكبر ويتمادى في ظلمه، والإنسان يحس بأن كرامته قد أهينت، وأنه مدلول، وأنه محقور، وأنه لا حول ولا قوة له أمام ظلم هذا الظالم، فليدعو بهذا الدعاء، فإن الله يرى كل شيء، وإنه قادر ومقتدر، لا حول ولا قوة إلا به. اللهم يا رب نعوذ بك من الظلم، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.